جالي سؤال، انا بعامل صحابي باخلاق كويسه، بالذوق، بكذا، بس انا بحس ان انا بتكلف ده، انا بحس ان انا بكتم جوايا الوحش، انا بمسك نفسي عشان بس ابقى كويس معاهم. هل ده نفاق ولا ده اسمه ايه؟ وازاي اغير ده؟ فاول حاجه لازم نعرف هو ايه النفاق. النفاق ده يا جماعه حاجه وحشه جدا جدا، بني ادم سيء جدا، مش النوع ده خالص، مش اللي انت بتتكلم عنه. النفاق ده واحد انا بكره فلان ده بس هعمل فيها بحبه عشان بس ايه، اعرف استغل واخد منه فلوس، ده النفاق. النفاق ده اللي هو انا بكره المدير ده بس هروح بس اعمل فيها صاحبه وبتاع وعشان بس ايه يرقيني، ده اسمه نفاق. اللي احنا بنقول عليه دلوقتي ده مش نص نفاق خالص، ده اسمه مجاهده. نفوسنا يا جماعه فيها الخير وفيها الشر، وهيفضل فيها الخير وفيها الشر، مفيش ملائكه، احنا بشر. نفوسنا لما واحد يضايقها عايز تتعصب، ولما واحد يشتمها عايزه ترد. فربنا قال لك حتى مين بيخش الجنه، اعدت للمتقين والكاظمين الغيظ. صفاتهم ان هم جواهم غيظ، جواهم غيظ بس بيكتموه. ففكره ان انا اجاهد نفسي عشان يطلع مني الحاجه الكويسه، ده الاصل اللي ربنا يريده مننا، دي الاخلاق الحسنه. في ناس فطرتها كويسه، يعني هو طيب اصلا، هو مش متعود، هي بتتكسف. في ناس كده، بس نفس الناس دي برضه عندهم حاجات وحشه، وفي ناس في الحاجات دي وحشه وفي حاجات تانية كويسه. انت بتدور على المشاكل اللي عندك وبتحاول تعمل ايه بقى؟ تشوف قدوتك صلى الله عليه وسلم اخلاقه كانت عامله ازاي، سمته شكله وطريقه كلامه كانت عامله ازاي، وتقلده. فلما تلاقي نفسك مش زيه في دي، تقول لا انا هعمل ده عشان اخد ثواب، عشان ده دين، عشان دي عبوديه، عشان ده اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. اوعى تفتكر ابدا ده نفاق. وحاجه تانية هقولها بصراحه عشان انا اتعلمتها قريب وفادتني جدا، ساعات مع الناس اللي حوالينا اللي هم بنسميهم اهل العشم، الصحاب، الانتيمز، الاهل، الناس اللي بتقعد معاهم 90% من وقتك، ساعات بنقلع شويه سمت الدين ده على انه اتعودنا على بعض وخدنا على بعض. مش لازم ابقى ذوق، ممكن اتريق، ممكن ابقى بجح، ممكن اتاخر عليه، مش لازم اقول له حاجه حلوه، غير لما تقابل واحد ما تعرفوش لاول مره، ما تعرفوش كويس، تلبس لبس كده الدين محترم، بتكلمه حلو وكده. بحس ان احنا بنظلم قوي بعض، بنظلم مع ان دي الاخوه اصلا، دول اخواتي، دول القريبين مني. بحس ان احنا محتاجين نركز مع دول اكتر من الغرب، دول اللي بشوفهم كتير، دول اللي ليهم حق عليا، دول اللي بعاشرهم. بس العشم ما بيني وما بينهم فتح السكة خالص ما بيننا وبين بعض. انا شخصيا تعرضت للمواقف دي وشفتها لما بقيت احتك بناس غريبه، ايه ده، هو انت مع دول غير دول ليه؟ ربنا بيامرني ان انا ابقى كويس مع الناس كلها، خصوصا اللي بيحبوك قوي واللي يعرفوك قوي. فخلي بالكم من دي. واللي سال السؤال وغيره بقول له وبقول لنفسي يعني تعالى نطبق المجاهده بقى عشان الاخلاق الحسنه دي مع كل اللي تعرفه.